يعني اسره ماشيه بموارد الله ومترابطه والكلام ده كله، ده بقى اعجاز في الوقت اللي احنا فيه، ما بقاش بقى ستاندرد. ده حاجه. الحاجه الثانيه مثلا بتاع ده برضو اللي اعجازه هو ايه؟ ان انت تلاقي الناس دلوقتي مثلا ايه سنها 30 40 50 وتلاقيهم كده مثلا بتاع ده ايه محافظين على رشاقتهم، بتاع ده ايه محافظين على عضلاتهم سواء راجل او ست. تمام، لان ده يسري على الاثنين. تمام، وبتاع ده بياكلوا اكل صحي على قد ما يقدروا. مش بقول لك ان انت تعيش على اكل صحي، لا، بقول لك يعني انت تحاول توازن. تمام، ما بيضروش جسمهم بحاجات كتير مثلا ممكن تضرهم. مش مطنشين الرياضه وبتاع ده، وكمان واخدين بالهم من صحتهم العقليه. ما بتلاقيش الكلام ده، بتلاقي كل الحياه ماشيه جهجهوني ما عدا الشغل. كل الحياه ماشيه جهجهوني ما عدا الشغل. فتلاقي كل المجهود رايح في الشغل ال 8 10 ساعات، وبعد كده مثلا الشخص من دول يرجع البيت بقى ايه؟ اللي اقدر اعمله في البيت، اللي اقدر اعمله مثلا في مع جسمي، انا عايز اريح قدام التلفزيون. يا جماعه الكلام ده غلط. ده العكس اللي المفروض يحصل. حط وقتك ومجهودك في الحاجات اللي انت ليك سيطره اكبر عليها، او ليك قدره ان انت تسيطر اكتر عليها، او ان نتيجه ممكن يكون بايدك انت. فكره ان انت جسمك وصحتك دي لو ربنا ما ابتلاكش بمرض معين يعني، تبقى دي في ايديك 100%. تمام، هتتمرن او مثلا بتاعت تاكل اكل كويس هيبان عليك، مش بقى مستني اذن حد تاني عشان خاطر مثلا يقول لك اه انت جسمك هيتحسن. لا، فدي في ايدك، الاسره في ايدك. تمام، انما انت رايح بتضحط كل مجهودك وطاقتك